اللحظة هو بالساحات موجود. لا، منتظر الزيدي احد الاسباب اللي كانت بفتح جسر السنك اللي كان قاعد ويا ابو دعاء العيساوي. غلطان انت. لا، ما غلطان، انا من الساحه، من سنة ونص بالساحه. اسمعني يا اخوي، لا اسمعني، سنة ونص بالساحة على اساس احنا كنا نبيع بطيخ بالساحه. لا، انت تجي بسيارتك، تجي وتروح. حبيب قلبي، من كان يطبخ لك انت قاعد هناك؟ تطبخ اخر شيء حرقت خيمتك بالنفق، عفتنا ورحت. اقول لك ابني. لا، مو ابنك. ابني حبيبي. لحظة منتظر. كون قد الحكي مالتك، لا هذا التسقيطات مالتكم. ماكو تسقيط، ماكو تسقيط، الحمد لله كان معروف عني ما اسقط اي واحد. شبعنا من هالسوالف، من هاي ورا هاي السوالف. حقك شبعت. احنا عفنا ساعة ويا ساهرون، ساعة القاك بالفلوجه بساحة التظاهر مال الفلوجه، ساعة القاك بالتحري، شو الموضوع؟ انت وين؟ انا ما ادري، رايح الفلوجه؟ ايه فلوجه. ايش وقت؟ 2013. ها؟ 2013. ايه، وانت شنو مسؤول علي؟ ايه مسؤول عليك، لان انت تحكي بسنة تشرين. من بابا انت خلاك مسؤول؟ لا، انا مسؤول، انا مسؤول على كل واحد يحكي بسنة تشرين. انت يوم القناة وتحكي شنو؟ من انت؟ من بابا انت على روحك. شنو اقوى شيء عندك؟ شمال الحذاء على بوش، رجعت هناك شمال عليك الحذاء ردوا لك، شنو هو؟ شنو؟ زيدون. هذا التافه، هذا التافه. بس لا تسمعني. لا مقصدك هذا التافه، بس الصوت عليه. لا تسمعني. شوف هذا التافه، ما خليك ما راح اعطيك. لا هي شو التفاهة من تجيبني يا اقول لك تتذكر الحوالي اللي استلمتها من عمار؟ الحوار يمي، تتذكر الحوالي اللي استلمتها من عمار؟ لحظة خلص. تتذكرها؟ حواله نعم من عمان، نعم. ايش قد سعرها؟ ما اعرف ايش قد، اذا تريد اجيب.